اي استفسار، اي سؤال عن امبارح؟ واضح الامور ان شاء الله. هلا شوي امبارح زي ما حكينا اجى يعني سمعت حكي انه ما اخذنا veneers وما اخذنا كمان مرة. هلا انا اللي اخذناه امبارح بهمني اكثر من اللي حناخذه اليوم، مع انه انتم بجوز بهمكم اليوم اكثر من امبارح. اي شخص، اي شخص، وانا بعنيها اي شخص ممكن يحضر veneers، يعني مش موضوع سحري ولا حتشوفه بالعمل، موضوع جدا سهل. بس اللي حركز عليه اليوم اللي بيفرق بينك وبين اي طبيب، يعني انا بشوف يعني والله العظيم امبارح لما روحت البيت كان في طبيب حاطط حاله، okay، وصدقا يعني هاي الحالة لو بلد ثاني ممكن يحاكم عليها، يعني inflammation في ال gum، مشاكل في التحضير سيء، مأساة، يعني حالة مأساة بكل معنى الكلمة. وعاملها sponsor، يعني عاملها دعاية على تمام، وبيدعوا الناس. لو تشوف ال comments من اطباء الاسنان انه ابدعت يعني يا رب احفظنا عليك okay، احنا هذا اللي بدنا نحكي فيه، يعني مش الهدف التحضير يتبع اللي احنا شفناه امبارح. يعني انت تحضر كويس لازم يكون عندك تخيل انه والله انا الحالة قبل ما نبدا فيها شغل حتوصل هذا ال level، لاوصلها لهذا ال level لازم احضر بالطريقة الفلانية او لازم اخذ الكمية الفلانية من الاسنان. انا مش صدقا مش يعني شوف الحالة وكذا، اقل واحد بحضر اسنان، ليش؟ لانه عندي تخيل انه هاي الحالة ممكن نضيف عليها، ممكن ما ناخذ منها، ممكن هون نضيف، هون ناخذ، هون نضيف مثلا. فبتلقى بالاماكن اللي بدنا نحف منها عارفها، مش لانه انا بعرف احضر، لانه انا عارف كيف شكل النتيجة النهائية. كمان مرة تحضير very easy، حنشوفه حتزهقوا اليوم، بس اللي بيهمك وحنحكيها ب slide عريض جدا انه طريقة التحضير تعتمد على الشكل النهائي للاسنان، لون الاسنان، وال position تبع الاسنان. فاذا انت عندك تصور كيف الحالة بدها تصير، تزبط ما بتزبط، لازم اعمل تقويم ما لازم اعمل تقويم، فبتقدر انت تعالج صح. ف انا بنظري اللي كان امبارح كثير مهم، وبنظري الاهم يعني هاي التمارين اللي اخذناها امبارح، كيف انت تدرب مخك انه السن كيف لازم يكون شكله، كيف اعمل symmetry، كيف كل هاي الامور، انا بنظري اهم من التحضير والالصاق، لانه ممكن تشوفوا على اليوتيوب التحضير والتلصيق مش ابدا مش شغله يعني صح. okay؟ هلا صوت ضعيف. هلا لما نحكي veneers، شو يعني veneers؟ ال veneer باللغة الانجليزية هو اي cover بغطي سطح اخر، يعني هذا الشرشف هو فينير، هذا السجاد veneer، okay؟ طب الاسنان it's a thin layer of dental restorative material that covers another surface. Okay? Regardless، هلا هي على ال buccal surface veneer. ممكن نعمل veneers على ال lingual surface، ما في شيء بيمنع. ممكن يعني مثلا بدنا نعمل لواحد occlusion، okay؟ بدنا نعمل له كمان guidance او بدنا نعدل occlusion، ممكن نعمل veneers على ال lingual surface. ممكن نعمل veneers على ال occlusal surface، ال occlusal، okay؟ ممكن يسموها table tops او occlusal veneer، table tops او occlusal veneers. يعني مريض عنده attrition، اسنانه رايحة attrition، بدك ترفع له العظمة مثلا، okay؟ بدل ما انت تحف كل الاسنان فيك تعمل على ال missing surfaces occlusal veneers وتبني له العظمة، ترفع له العظمة، كله veneers. Okay؟ هل هو شرط بال ceramic material؟ ممكن بال composite، ممكن تعمل composite veneer، ممكن تعمل ceramic. Okay؟ هلا السؤال بنسأله دائما بكل course، ايش ال indications وال contraindications لل dental veneers؟ ال indications very simple، replacement of enamel. يعني بدي اغير لون سن، بدي اغير شكل سن، بدي اغير position لسن، بدي ارفع bite على occlusion، اي شيء بدنا نزيد فيه ال enamel هو ممكن ينعمل بال veneers. صح؟ فممكن احكي بطريقة ابسط، ال indications لل veneers اي شيء، يعني tooth discoloration، diastema، malposition teeth، attrition، enamel hypoplasia، malocclusion، unsuccessful bleach، okay؟ كلها ممكن نعالجها بال veneers. تمام؟ ايش الشرط الوحيد لنعمل كل هدول؟ Within the enamel. That's it. هاي ال indications لل veneers. اذا في enamel اعمل ما شئت. واضح؟ واضحة ال indications؟ يعني هون عندي هذا الشرط. بتفرج discolorations، malposition teeth، diastemas، okay؟ ما دام في enamel بال tooth انا I can do veneers. طيب نفترض نفس ال case، نفس ال case هذه، الشخص هذا عنده حشوات composite، اسنانه مكسرة كذا، يعني ال enamel عندنا مش كفاية. بقدر اعملها veneers؟ Crowns. صح. الفقرة الثانية، شو ال contraindications لل veneers؟ عدم وجود enamel. سهولة. يعني انا بتفرج على السن، هلا في واحد بيقول لي دكتور اذا السن عليه composite ما اعمل له veneers؟ لا، you have to evaluate. اذا والله class 3، class 4 صغيرة مثلا، بعمل veneers، ما عندي مشكلة. Okay؟ بس اذا السن من اليمين class 3، من الشمال class 3، من ال cervical عنده class 5، صف ال enamel هون ايش؟ Compromised، اقل. You have to evaluate قديش كمية ال enamel الموجودة على السن لتعمل retention لل veneers، لأن ال veneers ال retention تبعها من ال adhesion. ال adhesion we need enamel. So, what is the contraindications for veneers? Absence of enamel or lack of enamel. سهلة؟ Okay. ال indication في enamel. Simple. Okay. ايش ال contraindication الثاني لل veneers؟ Occlusion. هتدرس من وراء. ال occlusion، اذا ال occlusion ما بيسمح. تمام؟ هلا في شخص بيقول لك دكتور كيف يعني ال occlusion ما بيسمح؟ Cross bite بيسمح ولا ما بيسمح؟ ما بيسمح. تمام؟ Edge to edge ما بيسمح. مريض عنده class 2 occlusion بتعمل veneers لل lower teeth. مريض عنده retrusion في ال mandible، okay؟ بده يعمل lower veneers، يزبط؟ لا، لانه ال mandible بعيد، بده it has to travel a lot. Deep bite على ال lower teeth، no. Okay؟ So برضه again you have to evaluate هل هذا ال occlusion يسمح لي اعمل veneers او لا يسمح لي اعمل veneers. Okay؟ فقط. واضح متى ممكن اشتغل ومتى مش ممكن اشتغل؟ ايه علاقة؟ العلاقة العاطفية، العلاقة الرومانسية، و occlusion. طيب شو دخل ال occlusion relation؟ slide، مو مشكلة. شو المشكلة؟ Proclined teeth، اذا عندي proclined teeth contraindication ولا مش contraindication؟ حسب قديش proclined. If I want to prepare a lot وحفوت في ال dentin ما بقدر اشتغل. Okay؟ اذا ال proclination خفيف بقدر اعدله within enamel ممكن اشتغل. Okay؟ وكمان مرة، الهدف من هاي الكورسات، انتم مش طلاب جامعه، انتم اطباء جايين على postgraduate courses، تمام؟ احنا we direct you، okay؟ بس بالاخير انت ال decision maker. يعني ما في انا اعطيك مصحف اقول لك والله اليمين على الجنة والشمال على جهنم، لا، انت عم بعطيك guideline، لكن انت ال decision maker. ما في وصفه سحريه والله هون yes هون no، okay؟ هلا ايش بيهمني لما بدي احضر ال case؟ Okay، بدي احضر ال case. هلا اول شيء بدي اسال حالي، هل انا هاي ال case بحاجة اني احضرها ولا لا؟ 99% من ال cases دائما تحتاج تحضير. Okay؟ يعني اللي بنشوفه دعايات ومش دعايات، 99% و9 بالعشرة بحاجة الى تحضير اسنان. Okay؟ هلا اللي بيفرق معك كمية التحضير. Okay؟ حتى لما نيجي نحكي احنا no prep veneer او zero veneer، okay؟ في بعض الاحيان تلاقينا عاملين finish line او عاملين شوية contouring زي ما عملنا بالامس، فهمت علي؟ يعني it's not zero prep at all. ف 99.9 احنا حنحضر. Okay؟ اللي حيختلف كمية التحضير. Okay؟ نعم. ليش احنا بنحضر؟ Why we need to prepare the tooth? First thing, to develop a smooth transition at the cervical finish line, and this is very, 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 very important. يعني احنا لما نشوف الان بال dental market كل اللي مركبين فينير مشاكل باللثه ورائحة فم والتهابات و recession وكذا، ليش؟ لانه لا الطبيب ولا ال technician عارف يعمل proper finish line. You need a proper finish line. Finish line, it should be equigingival, equigingival, okay? عشان المريض يقدر ينظف، وال transition لازم يكون very smooth، يعني لازم ما يكون في overhang، okay، ولا ledge، تمام؟ فال area هون على ال cervical part should be very smooth. Okay, very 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 smooth. هلا ال indication الثاني للتحضير، اذا انت عندك rotated teeth, misaligned teeth, you need to prep them لا يكونوا على نفس ال alignment تبع بقية الاسنان. Increasing the surface area of bonding، هلا بنحكي عنها بالتفصيل. To allow for 0.3 mm to press ceramics. كل ceramic material، كل ceramic material احنا بحاجة ل thickness معين لناخذ ال full strength of this material. Okay؟ يعني والله اذا بدنا نستخدم ال E-max حيجي يقول لك ال manufacturer انه we need at least 0.3 ملم عشان اعطيك انا strength. بيجي بيقول لك ال manufacturer I need 0.5 ملم لاعطيك ال strength. فانت you need at least 0.3 ملي 0.5 ملم لتحصل ال full strength of ceramic. فلما يجيك ال veneer very thin، تقدر تقيسه بال caliper اقل من 0.2 0.3 بيكسر. Okay؟ شو هو ال free end veneer؟ هلا احنا بنحكي بشكل عام، الاستثناءات بعدين بنحكي. Okay. So اغلب ال ceramic material بدها at least 0.3 ملم، okay، لانت تحصل ال full strength. هلا ممكن انت تعمل 0.1 0.2 ممكن، okay، بس هل انت محصل full strength؟ مش بالضروره. Okay. To hide an interface discolored tooth. زي ما قلنا امبارح، كل ما يكون في عندنا discoloration اعلى، we need to prepare more to hide this discoloration. لانه مثلا اذا انا عندي سن A3 وبدي اعمل الفينير 0.1 ولا 0.2، okay؟ وبدنا اللون ال final result يكون B1 ولا bleach 4 او bleach 3، ما حيطلع عندك اللون صح. ليش؟ لانه لون السن الاصلي حيخايل، حيشف، لانه ال veneer is very thin. ف in order to cover this discoloration tooth, we need to make thickness في ال ceramic veneer، okay، لنغطي هذا ال discolored tooth. Generally speaking, each shade transition, each shade transition will need 0.3 millimeter of ceramic thickness. فعندي مثلا بدي انقل من A3 ل B1، I need 0.8 to cover the color completely. هلا لون ال cement، لون هذا بيساعد، بس بيساعد، بس اذا عم بحكي فقط ceramic material، كل shade transition I need 0.3 millimeter of thickness. Okay? Yes. 0.3. 0.3. واضحة؟ We have to evaluate. Okay? تمام؟ يعني مثلا هل انا اذا حضرت حوصل لل dentin صفرا مش veneer. Okay؟ واضحة ال indications، واضحة ليش انا بحتاج اني احضر. Okay؟ فغالبا احنا دائما بحاجة للتحضير at least to establish good finish line عشان ال gum, to hide the discoloration, to keep the teeth at the same level. Okay, لنعمل sort of retention forms في التحضير غالبا احنا محتاجين. Okay, unless specific cases ونحكي عنها بالتفصيل. واضح؟ Okay. هلا حتلقى في كثير تقسيمات للتحضير و classifications و يعني وكل دكتور بيشرحها بطريقة مختلفة. انا هون لابسط الامور، okay؟ كمان مرة احنا مش عم نتعامل مع شيء ملزم. لازم يكون عندك انت طريقه to evaluate ال case وكيف طريقه التحضير، يعني انت تخترع الشكل وطريقه التحضير المناسبة. هلا لما انت تروح على اي كتاب بقول لك والله في عندنا no prep veneer، يعني zero، ما في ولا ممكن نعمل شوية roughness، شوية contouring، هنسميها zero veneers، zero prep veneers، okay؟ ممكن فقط نعمل شوية contour كيف عملنا ال cosmetic contouring بال yesterday، ممكن نعمل micro finish line عشان ال technician يعرف وين يحط ال restoration، okay؟ وهذا حتى ممكن ينعمل من غير بنش او بنش خفيف او كذا، okay؟ فهذا خلينا نسميه zero preparation. ممكن ما تحضر at all، يعني ما تلمس الاسنان. هذا نسميه zero preparation. Okay؟ ال category الثاني خلينا نسميها thin veneers. Thin veneers. هون لما بتحكي من 0.3 up to 0.5. thin veneers. Okay. ال category الثالث thick veneers. Thick veneers يعني 0.5 and above. Okay؟ هلا في جميع الاحوال سواء بال zero او بال thin veneers او بال thick veneers، تذكروا دائما انه احنا we are not allowed the cervical margin to go deep. تمام؟ هلا ال veneers usually اللي بنشتغل فيهم يعني احنا في ال regular life هم بالعادة thick veneers. Okay؟ يعني من 0.5 to 0.8، هذا اللي انت بتشوفه بال market. Okay؟ هلا if you have good technician، وانت كدكتور او ك clinician قادر تميز متى انا ممكن اعمل thin veneers، و I have a technician يقدر يعطيني good aesthetics ب thin section، بقدر اعمل thin veneers. بس خلينا نحكي ال daily practice هو thick veneers اللي هي 0.5 to 0.8. بس with time انت كيف اللي تعلمناه امبارح بتصير تعرف انه انا هون ما في داعي احضر، هون ممكن والله اذا زدت رفعت الاسنان 0.1 0.2 حيطلع المنظر اجمل، فبتقدر تشتغل thin veneers. Okay؟ صفت حالات ال thin veneers هي غالبا حالات additive. I want to add to the tooth structure. حالات ال thick veneers هي حالات subtractive. أنا I need to prepare from the tooth structure. واضحة؟ Okay؟ هلا بالحالتين الشغل واحد، سواء thin أو thick أو zero prep، هي بالحالتين الشغل واحد. صفى بالنهاية هذا التقسيم thin و thick و zero prep هو تقسيم فاشل. Okay؟ خلص انت clinician قاعد قدامك مريض، بتعرف انه هون والله انا لازم احضر الاسنان، هون مش لازم احضر الاسنان، هون I need to increase the thickness، هون والله بدي thin veneers. Okay؟ بالنهاية الشغل واحد. وما في مصحف والله انه يعني انا بدي احضر زدت 0.1 ملي دخلت في thick veneer صفى لازم نبضات قلبي تزيد، هذا الحكي مش موجود. Okay؟ احنا بدنا نحضر، بدنا ناخذ impression، ناخذ cementation بس. وما اظن احنا ك dentist ولا واحد فينا including انا يكون قاعد والله والله حضرت 0.3، لا هلا 0.4 جيب يعني kit ال emergency، ما هذا الحكي مش موجود. انا متاكد اغلب ال dentist ما بيعرف هو قديش بتحضر معهد من الاسنان. Okay؟ هلا بدنا نعطي guidelines، احنا guidelines انه كيف نحاول قدر الامكان نخفف كمية التحضير. ليش بدنا نخفف كمية التحضير؟ لانه كل ما كان في عندك enamel اكثر انت عندك success rate اعلى. فحنعطي طرق و techniques كيف قدر الامكان تضل عندنا guidance انه نخفف من التحضير قدر الامكان. Okay؟ بس ما في والله انا عمرك شفت dentist قاعد بالعيادة والله اليوم بدنا نحضر 0.1، ما في. Okay؟ وحتى انا بستغرب بعد ال course بيجي حدا دكتور نحضر 0.3 ولا 0.4، يعني تقول الزلمة قاعد على مايكروسكوب ومش يعني مش هذا الحكي مش practical. بدنا احنا نتعلم كيف نشتغل صح. Okay؟ وكيف نحاول نخفف من كمية ال practice وبنفس الوقت نعطي نتائج كويسة. طبعا هو هذا اللي حيصير. انت بال cervical حتحضر اقل من ال middle، incisal حتحضر اكثر. Okay؟ بعض الحالات ما حتحضر بالمرة بس حتعمل cervical. Okay؟ بعض الحالات ممكن نحضر فقط من ال mesial اكثر، سن rotated مثلا، نحضر هون اكثر هون اقل. Okay؟ اهم شيء تذكروا، اعمل whatever you want، اللي بدك اياه اعمله، بس حاول قدر الامكان تتجنب ال dentin. مظبوط؟ كشف معك شوية dentin، يعني سن rotated بمنطقة معينة، كشف معك dentin، okay؟ بس بقية السن بال enamel، ال margin بال enamel لنعمل ايش؟ IDS. Okay؟ اذا السن فيه ال dentin كثير او في composite filling، ها؟ انا هون عندي ال retention خف، بحاجة انه اعدل طريقه التحضير. شو الهدف من تعديل طريقه التحضير؟ انه يصير في عندي extra retention، يعني بدي احاول اعمل retention form. Okay؟ هلا واضحة؟ Okay؟ هلا قواعد التحضير، قواعد التحضير. The preparation should be conservative. خلصنا. Should allow 0.5 millimeter of porcelain. Okay. Should not penetrate into dentin. أكيد. It should allow for a cleansable gingival margin. يعني المريض يقدر ينظفه. شو يعني cleansable gingival margin؟ يعني كل ال margins تبعتك should be either supragingival في ال lower او equigingival في ال upper. حالتين فقط، حالتين فقط بنحط ال margin subgingival. Diastema في ال proximal side، مش بكل السن. Okay؟ الحالة رقم 2 discoloration، deep discoloration، يعني عندك السن discolor، okay؟ نروح بنعمل ال margin subgingival. Okay؟ هلا sometimes عندك class 5 مثلا، بدك تبعد عن ال class 5، ليش؟ لانه ال margin تبعنا وين لازم يكون؟ في ال enamel. ما عندك، ممكن تنزل مثلا 0.1 0.2 under the gum. المرضى اللي عندهم high lip line، يعني لما يضحك كثير اللثة بتكشف، ممكن تنزل انت 0.1 0.2. بس خذوها قاعدة، اذا المريض لما يضحك ما بيبين ال gum، دائما خلي الشغلة equigingival او شوي supragingival. هيك تضمن انت المريض ضل ما عنده مشاكل اطول فترة ممكنة. So we should have a cleansable gingival margin. It should not include any sharp internal angles, especially at the incisal edge where the stress will be the greatest. دائما التحضير تبعك، حتى لو انت بتحضر crown، تحضر inlay، تحضر onlay، لازم يكون very smooth. Very smooth. ليش؟ اي sharp areas inside التحضير حتعمل هاي stress points. That's why بعد ما احنا نخلص preparation we need to do smoothing لل preparation. لازم يكون السطح املس جدا، خاصة على ال incisal edge. تتأكد انه very smooth، لان هاي ال area اكثر area فيها stresses. واضحة؟ It should allow for path of insertion of the veneer. يعني يفضل لما انا بدي احضر اعمل شكل التحضير بحيث يكون للفينير طريقة ادخال واحد، path of insertion واحد. لانه اذا الفينير بفوت يمين فوته فات، شمال فوته فات، هذا اثناء الالصاق شو ممكن يصير؟ يتحرك. اذا تحرك واحد خرب لك العشرة كاملة. Okay؟ فيفضل بشكل التحضير يكون في عندنا طريقة الصاق واحد او path of insertion واحد. At least enough clearance must be present interproximally to allow for a Miller strip to be placed between adjacent teeth during fusing. هلا ال interproximal areas لما يكون السن جنب السن، okay؟ حيجي فوقه ايش؟ سيراميك، وحيجي فوقه ايش؟ سيراميك. هلا انت احنا بالاسنان ما عم نتعامل مع flat surface. الاسنان فيها convexity، فيها concavity، صح؟ فانا اذا نفترض ما عم بعمل preparation وجيت الزق فينير، لزقت فينير، هل حيصير complete seal interproximal؟ مستحيل. ليش؟ لان انت الفينير هو rigid material، okay؟ هو rigid material والسن rigid material. اذا السن فيه concavity convexity بال proximal area، ما حيقدر الفينير يغطي كامل السن، okay؟ لانه بده thickness، okay؟ فاذا في عندك انت two adjacent veneers، okay؟ ما حيقدروا يغطوا السنين 100%. لهيك في ال interproximal area لازم يكون شكل التحضير او شكل السن بيسمح انه الفينير يسكر completely على ال interproximal area من غير ما يصير في عندك undercuts او مناطق مش مغطيه بشكل كامل. okay؟ لهيك التحضير في ال interproximal area is very important، okay؟ انه ال technician بيقدر يبني السيراميك بحيث يغطي كامل السطح. هلا كثير انا عم بشوف cases تلقى السن كله مغطى، interproximally مكشوف شوي. هاي المناطق تبدا تتلون، تبدا تحشر اكل، تبدا يتغير لونها، فانت بيكون عندك عين انه to catch هاي ال area، والله ال technician حيقدر يسكر لي اياها بسهولة من غير ما يصير عنده undercut او من غير ما يكسر السيراميك. هلا نيجي. Any area of the tooth which is visually accessible should be covered by porcelain. يعني انت بدك تغطي السن بالبورسلين، okay؟ لازم كله يتغطى. لازم كله يتغطى، okay؟ في كثير ناس تلاقيها مثلا حضر السن، والله خاصة في ال proximal area ما فات للداخل. لما يجي يلزق ال veneer، okay؟ حيلقى طرف السن من الجنب مكشوف او واضح. okay؟ يعني ال facial الاغلب بحضروا ما عنده مشكلة، proximally تلقى والله تارك ledge او تارك جزء من السن مش محضر. okay؟ هذا العين تقدر تلقطه انه هون سن وهون veneer. وال junction بين الفينير والسن برضه يصير يلقط تصبغات. okay؟ فاي شيء عينك بتشوفه it should be covered by a veneer. okay؟ واضح؟ تمام؟ فحكينا امبارح على ال enamel thickness، وحكينا انه احنا اذا بتفوت لل dentin حيكون في عندنا increase 40% بال failure rate. okay؟ now بدنا نحكي عن ال veneers. هلا كيف حكينا في thin veneer وفي thick veneer وفي zero veneer، هاي تقسيم. okay؟ هلا في تقسيمه ثانية كمان مرة، هاي التقسيمات ما إلها أي معنى، هي فقط ليألفوا كتب ليحطوا جزء. احنا بسطناها yesterday، قلنا إذا أنت في ال enamel okay ما عندك مشاكل. إذا أنت بحاجة لتخلق retention form، إيش بدنا نساوي؟ بدنا نعدل طريقة التحضير. بدنا نعدل طريقة التحضير. okay؟ That's it. شو يعني تعديل طريقة التحضير؟ بدنا نزيد ال retention. okay؟ كيف نزيد ال retention؟ تمام؟ بدنا نزيد ال surface area of coverage. صح؟ ففعليا هون في عندي 3 classification of veneers. Type 1 veneer, type 2 veneer, type 3 veneers. okay؟ وكل واحد له indication مختلف. Type 1, type 2, type 3، كل واحد له indication مختلف. هل انا مطلوب مني احفظ؟ لا. انا لازم افهم. okay؟ اذا انا بحاجة ل انا كل ال veneers عندي type 1، بحاجة ل more retention فتت على ايش؟ type 2. بحاجة ل more retention فتت على type 3. شو الفرق بين type 1، type 2، type 3؟ بدي ازيد ال surface area coverage. كيف ازيد ال surface area coverage؟ هاي ال veneer type 1 مغطي facial، proximal before it stops before the contact point، و minimal incisal coverage. هاي we are covering the facial surface approximally. وين موقفين؟ Before the contact. Just before the contact point. Okay? Incisally, minimal incisal, butt joint. واضح؟ في استفسار على هذا الشكل؟ فرجني هون. لا، ممكن بس تعيد. ها؟ لا، ممكن بس تعيد. هاي type 1، هاي type 1. هلا الفرق وين حيصير؟ Proximal و incisal فقط. Proximal وين موقفين احنا؟ Just before the contact point. Okay? Just before the contact point. Incisally وين واقفين؟ على ال incisal edge. Minimal incisal coverage. Okay؟ نعم. لا. Okay؟ Type 2 veneer. I need more retention. شوفوا proximal ايش صار؟ دخل لزيادة، وقف just after the contact point. Just after the contact point. شو صار في عندي incisal؟ Incisal coverage. Okay؟ Type 3 veneers بعد ال contact، دخل بعد ال contact، صح؟ وصار في عندي ايش؟ More incisal coverage. Okay؟ يعني اذا بتتفرج على هذا ال design تقريبا 3 quarter crown، يعني تقريبا crown. يعني اللي مش مكشوف منه فقط هذا اللي مش مغطى. مش بقع ال crown. بقول لك تقريبا crown. يعني احنا زيدنا ال lines ال entrance مال البكتيريا الى اخره، لو سوينا crown مو احسن؟ لا، هو الهدف انه احنا نحافظ على ال tooth structure. فهمت علي؟ هدف نحافظ على ال tooth structure. هلا it's up to your decision. كمان مرة يا اخوان، هذا مش قرآن كريم. يعني ممكن انت تيجي هون، انت حر تقول والله انا باقي هذا خلص بكمل crown. بصير. ايه؟ يعني force مال mastication ولا It's up to your decision. انا كمان مرة كل التقسيم هذا ما بأمن فيه، يعني ما بكون قاعد في العيادة بقول لهم والله اليوم عندنا type 2 فينير، تعالوا نحضر type 2 فينير، ما في هذا. والله اليوم عندي type 1 فينير، ما في، هذا الحكي مش موجود. Okay؟ هذا الحكي لنسهل التصور. لا، بالحياة ما بيجيك هيك، بيجيك بدك تشتغل. You can tell. هلا انت هون وين موقف؟ Just before the contact. انت بتقرر. صار في عندك exposure لل dentin، شو بدك تساوي؟ تزيد retention. عندك composite restoration class 3 او 4، صح؟ بدنا more retention، بدنا نوقف السن على هنا. We need to cross the composite، فممكن احنا نفوت ايش؟ More proximal. عندك class 4 مثلا restoration، class 4 restoration، you need to cross the composite to the other side, put it to class 3 مثلا. Okay؟ So لما نحكي type 1، type 1 veneers, we stop just before the contact area و minimal incisal coverage. يعني انت بالتحضير فعليا بتحضر facial proximal، بتوقف قبل ال contact. Incisal شو بتعمل؟ Bevel. That's it. يعني تحضير السن فعليا ممكن ياخذ معك 3 4 دقائق. بنوقف قبل ال contact، bevel على ال incisal و smoothening لل facial surface. That's it. Okay؟ تمام؟ هذا type 1، وين احنا موقفين؟ قبل ال contact. هلا type 2 انا عملت incisal wrap، يعني incisal coverage، يعني اضطريت اعمل incisal coverage وافوت more proximal. Okay؟ Type 3 انا I did a complete incisal coverage و I went beyond the contact. Okay؟ هلا الفرق شو بصير؟ الفرق انه كمان مرة انت اللي بتحدد، انت اللي بتحدد. يعني هلا انت تعال عندي على العيادة قول لي دكتور انت محضر هون type 1 ولا type 2؟ بقول لك ما بعرف. Okay؟ ما بعرف. طبعا بالضبط، يعني ما في هاي الامور. احنا اخذنا basic rules بدنا نطبقها، بدنا نحافظ على ال enamel، بدنا يكون في عندي cleansable gingival margin، ال finish line لازم ال technician يشوفه. Okay؟ بدنا enough thickness، enough thickness لل ceramic material عشان ما تكسر. Okay؟ وكل هاي الامور انت بتركبها في مخك بتصير تحضر. خلصت type 1، خلصت type 2، انت وال case تبعك. Okay؟ هلا زمان زمان كان اغلب ال veneers هو type 1 اللي هو ال complete coverage لل enamel. Okay؟ هلا شو اللي بيخليني زي ما حكى الدكتور هون سأل السؤال انه ليه ما اروح انا على ال crowns؟ ليش ما اروح انا هون والله على full crown؟ Okay؟ هلا ال adhesive materials اللي كنا نستخدمها زمان جدا اضعف من المتوفر اليوم. احنا اليوم we have very strong adhesive materials، very strong. فاللي بصير انه انا I rely more in my adhesion. يعني هون ما عندي مشاكل، هون اكيد في عندي ممكن dentin. قلنا اذا بنعمل IDS نعمل نستخدم resin cements اللي موجودين حاليا، ما بتخاف من ال failure، خاصة اذا عندك ايش؟ retention form. انا مثلا لإلي اذا قررت اشتغل زي هيك، ليه بفضل هذا الشكل عن ال crown؟ نعتمد عليه الاستقرار. لا ليه؟ ليش تحافظ على السن؟ مو ضل هذا ال occlusion. ال occlusion احنا حكينا امبارح ال occlusion تبع المريض مش لازم يتغير، زي ما الله خلقه بده يضل، unless انا عم بعمل full mouth rehabilitation. دائما انت بتكون والله عامل filling او لبس فقط single tooth، عامل crown ل single tooth وما في ولا علو وما في ولا شيء، يقول لك المريض مش مرتاح مش مرتاح مش مرتاح، من يوم ما ركبت السن هذا مش مرتاح. لك خربطت ال system. Unless انت عامل duplication for everything، لكل triangular fossa، لكل ridge، لك يعني 100% انت خربطت ال system. يعني I can keep the occlusion هون، ما اعدل على ال occlusion تبع ال patient، I will go for this. Okay؟ دائما خاصة في الايام هاي المريض بحب يشوف teeth، يعني ما بقول لك رحت عند الدكتور خلاني يسكني هالقد. مظبوط؟ فانت لما تحكي له لا انا ما بدي احضر اسنانك، بدي اضيف على اسنانك، دائما انت المريض يكون لصالح. هلا لما نحكي عن type 1 veneers، okay؟ متى بدي انا اعمل type 1؟ اذا ال teeth الهدف من ال treatment فقط تغيير اللون. نحن الهدف من ال treatment اسنان مش قادرة تتبيض، teeth resistant to bleaching، مريض بده اسنان افتح. okay؟ يعني السن سليم ما في مشاكل، بس انت بدك ايش؟ تغير اللون. غالبا ال restoration اللي انت محتاجها هي type 1. okay؟ minor morphologic modifications. يعني انت السن بدك تغير شكله، okay؟ او فيه little rotation بدك تعدل في شكله. ففعليا ال minor modifications انت فيك تظبطها كلها ب type 1. okay؟ هلا من خبرتي انا 60% من شغلك او 50% من الشغل، 50% من الشغل ممكن انت تخلصه ب type 1 او حتى اكثر، ممكن حتى 60 70% من الشغل يخلص ب type 1 preparation. واضح؟ واضح؟ okay؟ هلا متى انا بدي اروح من type 1 ل type 2؟ بدي more retention، بدي وفعليا انت ايش؟ بدك تحضن السن زيادة، واحنا عم نحضن السن زيادة. type 1 عم نحضنه شوي، type 2 انت عم تحضن اكثر، type 3 عم تعبطه للسن، صح؟ type 2 major morphologic modifications, okay, and medium extensions of the incisal edge. متى أنا محتاج major morphologic modification؟ Diastema. أنا عندي diastema، أكيد ال proximal walls إيش بدهم يحضنوا أكثر، صح؟ تمام؟ أنا بحاجة أفوت أكثر بالتحضير، تمام؟ Conical incisor، very small tooth بدك تكبره، okay؟ فاذا عندك انت مثلا composite restoration you need to skip it، بدك تعديها لل other side، okay؟ بدنا ناخذ ايش؟ more proximal extension، okay؟ فانت فعليا اغلب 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 شغلنا هو وين؟ type 1، type 2، okay؟ type 3 very minimal، اللي هو ايش؟ مثلا عندك big class 4، big class 4، كويس؟ او patient عنده attrition في الاسنان، okay؟ كمان مرة هاي التقسيمات ما بتعنيني، بيعنيني انه انا اشوف ال case واعرف وين اوقف وين اشتغل. واضح؟ okay؟ هلا للتلخيص، هاي type 1 veneer، facial prep. ال incisor شو بنعمل فيه؟ Bevel، just bevel، okay؟ و proximally قديش فايتين؟ Before the contact. Cervically وين موقفين؟ Equigingival. Okay. Type 2 veneer، more prep، شايفين ال proximal وال incisor more cutting. Okay؟ Type 3 زي ما شايفين في عندك كسر، صح؟ فانت you go more proximal، you go more incisor. واضح؟ Okay؟ تمام؟ هلا تذكروا شغله مهمة جدا. تذكروا شغله مهمة جدا. Teeth preparation. The final desired position, color, and shape of the restoration should be the main determinants of the level of teeth reduction. نقطة أول السطر. أنت كيف بدك ال final shape، color، position، هو اللي حيحدد لك قديش كمية التحضير. تمام؟ هلا ايش ال instruments اللي احنا محتاجينها بعملية التحضير؟ هلا نقطة كثير مهمة، احنا قاعدين نحكي point 1، point 2، point 3، point 4، كلها بالملي، okay؟ انت عشان تعرف تشتغل هذا الشغل بدك تعرف شو ال instruments اللي عم تستخدمها، صح؟ so انا اذا اجاني bur زي هيك، كيف اعرف هذا ال bur ايش هو؟ يعني قديش بدي احضر؟ ال color بيحدد ال roughness. يعني عندنا اخشن bur او اكثر bur بياخذ هو الاسود، وراه ايش؟ الازرق، وراه الاخضر، okay؟ بعدين احمر واصفر. الاحمر فقط finishing، يعني ما بيعمل كثير تاثير. الاصفر polishing. ال cutting burs هم اسود وازرق واخضر، okay؟ هلا لما يجي هذا ال bur، كل الشركات لها numbering system معين. غالبا هذا ال bur بقول لك انه هو 014، 014. شو يعني انه هذا 014؟ قال لك هذا ال bur 014، شو يعني؟ يعني ال diameter تبع ال bur في اعرض نقطة هي 1.4. يعني وانا بتفرج على هذا ال bur، okay؟ هون اللي هو ال shank حيكون عندك 014، okay؟ طيب هذا tapered bur، okay؟ اذا tapered bur بتوقع في النص حيكون تقريبا 0.7، هون حيكون ايش؟ 0.005، يعني هون حيشيل نص. فانت كل bur عم تستخدم يفترض يا تسال المندوب او تعرف قديش ال diameter تبع ال bur، okay؟ او بيكون عندك انت caliper، كل bur تقدر تقيس قد ايه هو فعليا بوص. واضح؟ عشان نعرف احنا، يعني انت بدك تحضر 0.5، تروح تجيب bur 1 ملي ما حتحضر 0.5. احنا قلنا هدفنا ناخذ بالاسباب لنصير شغلنا the most conservative possible. okay؟ نعم. اول step، اول step دائما استخدم ال depth cutters دائما. هلا في كثير ناس بقول لك هذا محاضرات وهذا مش محاضرات، okay؟ انا اقسم بالله العظيم الى اليوم ولا case الا بنحضرها ب depth cutters. بقدر احضر من غير depth cutter بقى، بس مش فلاحة انك تحضر من غير depth cutters. الهدف انه انت تقلل كمية ال cutting، اقل كمية تحضير ممكن. ال depth cutters انا بدي 0.3، حستخدم depth cutters قديش؟ 0.6، 0.6. ليش؟ لانه ال depth cutter لما تدخله على السن فيش ال metal shanks هذول حيمنعوه يفوت بالكامل، حيوقف وين؟ بالنص. فانا اذا ناوي اعمل restoration 0.3 ملي بدي اطلب depth cutter من المندوب 0.6. انا اسف بس شكله في حدا توفى. okay؟ اذا انا بدي اعمل restoration 0.5 ملم بدي استخدم ال depth cutter 1 ملم. واضح؟ okay؟ نعم. دائما respect the morphology of the tooth structure. okay؟ يعني ما بصير انت مثلا بال depth cutters او بال burs او كذا تيجي ولا تحط ال bur مستقيم وتقعد تحضر. ليش؟ لانه نفترض انا جبت ال depth cutter، okay؟ وحطيته بخط مستقيم. كيف حيفوت؟ حيفوت فعليا فقط في ال middle third، هون حيفوت ممكن ربع المسافة، ممكن يفوت نص المسافة، okay؟ فانت لك تفوت ال full thickness بيكون ال direction تبعك صح، لا تقص اكثر ولا زيادة. دائما لما تحرك ال bur امشي على نفس ميلان السن زي ما اخذنا امبارح، ال cervical لجوا، بال middle straight، incisal you have to tilt ال bur، okay؟ دائما ال direction تبع ال bur هو حيتبع ال direction تبع السن. وانا دائما بحكيها لطلابي، لما تحضر انت سن خلي ال bur زي فرشاة الرسم، يعني انا بدي اجيب السن lingual، خلي ال direction تبع ال bur little bit more lingual، كانك انت عم تحاول تسحب السن. اثنين، شغله كثير مهمة، انت بال veneers احنا ما عم نعمل teeth preparation، انا بسميه drawing، يعني انت عم ترسم، يعني ايدك لما تمسك ال bur مش لازم تكون بتعمل cutting، انت عم تعمل رسم، لانه اذا انت عم بتحضر حتنتهي ب crown. okay؟ بال veneers لا، احنا عم بيكون عم نرسم، عم بيكون عم بنشكل السن. بس اذا teeth preparation انت ماسك ال drill وعم بتقص، هذا ما بيزبط. okay؟ هلا اذا فيك تعمل انت more control if you can use both hands، يعني تكون انت ماسك القبضة بايد والايد الثانية عم بتوجه او عم تعمل stop للتحضير. okay؟ هلا عملية التحضير هي مقسمة ل three phases: cutting, finishing, polishing. cutting, finishing, polishing. okay؟ كيف بساوي؟ اول شيء ال cutting stage، بدنا نبلش تحضير. شو اول شيء بنعمله؟ اول step depth cutters. depth cutters خلصين؟ خلص. هلا ال cutting phase لازم نستخدم new burs، تمام؟ لانه ال used burs، ال burs المستخدمة حتحف، بدك انت جهد اكثر لتاخذ فيه، تمام؟ اثنين، لما تشتغل veneers انت ال case حقها 3000 4000 دولار، محرز انه لكل مريض يكون كيف بترميه، okay؟ لانه بدك تخلص بسرعة، ما تاذي ال enamel، okay؟ اثنين، دائما استخدم دائما استخدم electrical hand pieces. electrical hand pieces، ما تستخدم ال pieces اللي هي التوربين على الهواء اللي بتيجي على كراسي الاسنان. ال hand pieces، القبضات التوربين، ال torque تبعها من وين بيجي؟ من الهواء، من ال compressor. طلع الهواء، نزل الهواء، انت دعست رجلك، تمام؟ هذا كله بيأثر على كمية ال cutting. okay؟ وغالبا ال turbine hand pieces they cut more، لأنه ال dentist فعليا ما عنده control على ال pressure. okay؟ هلا فعليا احنا في العيادة نستخدم ال turbine hand pieces فقط للريموفال اوف اولد ريستوريشن. تشيل amalgam، تقص crown، okay؟ نستخدم التوربين. كل بقية الشغل بال electrical hand pieces. ال electrical hand pieces بتنحط على الجهاز، يكون معها لوحة كهرباء، تعتمد على الكهرباء لتجرب ال power، تقدر تتحكم انت فيها، والله بدي انا الان 20000 cycle، 200000 cycle، بدي 300000 cycle، okay؟ فيك تتحكم في ال power تبع ال hand piece. okay؟ لا، نفس القبض، كيف قبضة ال slow speed؟ شكلها زي قبضة ال low speed. okay؟ hand piece، بس بتكون ال ring تبعها لونه احمر. okay؟ والها موتور خاص. الها موتور خاص، يعني هي بتركبها على العيادة، او العيادات الجديدة الان، كراسي الاسنان الجديدة كلها بيجي فيها electrical hand pieces. يعني فعليا هذا الصوت تبع بالتوربين هذا ما بتسمعه انت بالقبضه هاي، ليش؟ لانها ماخذه من الكهرباء. فدائما يعني highly recommend انك انت تركب electrical hand pieces وليس التوربين، تمام؟ يعني راكبه على الجهاز. okay؟ جهاز بس عشان احدد ال power اللي اريده. هي ال full power 200,000 مثلا، تصير تنزل تزيدي زي ما بدك. يعني بال cutting لما احنا نستخدم cutting لل veneers، يعني اذا انا بدي احضر crown اختار full power، بدي اعمل cutting ل veneers بعمل بس 70%، يعني عندي القبضة بتعطيني 200,000 سرعة، بدي اليوم عندي تحضير veneers بحضر على 150 عشان ما اقص كثير من الاسنان او يكون عندي control اكثر. okay؟ فبستخدم 70% من ال power تبعت ال handpiece. okay؟ use gentle pressure زي ما حكينا، خلي انت يدك خفيفة على التحضير. okay؟ Heavy water irrigation. Do not allow teeth desiccation. هاي very important. Never ever تخلي الاسنان تنشف. لانه هذا بيزيد عندك الحساسية، بيزيد عندك المشاكل. okay؟ فدائما خلي الاسنان very wet، حتى لما تحضر crown، لما تحضر crown، انا لما احضر crown بكون موصي الممرضة دائما رش water، ما تخلي في ال tooth ينشف. قبل ما تعبر الاستاذ، ال electrical handpieces، يعني هسه ال bur اللي موجود هو bur مال ترباين. Burs عادية، yes. ونفس ال bur يعني راح يتثبت عليه مده، ما نستخدم الترباين، نستخدم ال electrical handpieces. يعني صراحة انا اول مرة ما اعرف اذا كانوا الاخوان مو فاهم. يعني ال burs نستخدم نفس ال burs العادي. هي handpiece مو ترباين. يعني قصده الدكتور ال handpiece power by electricity، تمام؟ مو ضغط. هي high speed. High speed، high speed. ال turbine electrical مو يعني كيف التوربين؟ نعم. نفسه، بس ما بياخذ pressure من ال compressor، ياخذ كهرباء. بياخذ من الكهرباء. لا مو فشي، يعني اول مرة مصطلح، اول مرة انا ما اعرف اذا كان. لا هو قبضه عادية، كيف القبضة اللي انت بتشتغل فيها كل يوم؟ نعم. نفس القبضة بس بتكون electrical، مش على الهواء، مش على compressor الهواء. موجودة، هاي موجودة؟ موجودة. عندكم اياها دكتور؟ في اكيد هسه بعض جديد. لا موجودة اكيد. ان شاء الله. حتى الكراسي الاسنان، كراسي الاسنان الجديدة كلها فيها electrical handpiece. هو هذا option جديد يعني. ما موجود. لا لا، كراسي الاسنان الجديدة. هلا تعال اشتري كرسي اليوم، تمام؟ حيقول لك في عندي electrical handpiece. ان شاء الله هو option جديد. بيحكوا ما عندنا في العراق electrical handpieces. لا ما لا موجودة. Anyway، هو كيف انت التوربين اللي على جهازك؟ okay؟ دكتور يعني ال normal لو ال red ring ال blue، يعني ال red ring. ال red ring موجودة، ال red وال blue ring موجودة. لا موجود موجود. لا لا يتشكل على اي موتور. المهم هي كمان مرة قبضه. هم قصدهم على التوربين. okay، كيف القبضة اللي انت بتستخدمها في على التحضير كل يوم؟ بس مش من ال compressor، من الكهرباء. okay؟ يعني نفترض انت عم تشتغل بالعيادة، طفى ال compressor تبع العيادة، هي still بتضل شغالة، هي من الكهرباء مش من الجهاز، تمام؟ 1. هلا هاي advantage، ما عندك electrical بتحضر ب high speed. okay؟ تمام؟ لا بالعكس، حتى بال fillings. دكتور اجيب نموذج هسه ال red لو ال blue؟ Yes، خلينا تمام؟ هلا اللي ما عنده اياها بيقدر يضيفها على الكرسي، يعني بتحكي مع مثلا NSK مع كذا، تمام؟ بقول لك انا بضيف لك اياها على الكرسي. هاي مش مندوب NSK هون؟ Okay دكتور. هم عندهم، قلت لهم بدي اضيف ان شاء الله electrical handpiece. بيجي بركبوا لك اياها على الكرسي. هلا ما عندك electrical حضر بال high speed. Okay؟ Do not allow teeth desiccation. خلي الاسنان، يا الله عم يعني عم تبدل كبيرة. Do not allow، أنا بمزح يا إخوان بس for kidding. Do not allow teeth desiccation. ما تخلي الأسنان إيش؟ تنشف. Okay. Define your finish line first. Do not allow teeth desiccation. Define your finish line first. Define your finish line first. So الموضوع very simple. احنا الان بايش؟ بال cutting phase. اول step ايش عملنا؟ Depth cast. Second step ايش بدنا نعمل؟ نرسم ال finish line. Very easy. Okay؟ كيف نرسم ال finish line؟ كيف نرسم ال finish line؟ أنا بفضل دائما تستخدموا هاي ال burs. هذا double head bur، يكون عندك الراس ذهبي، okay، وال shank silver، okay؟ ايش هذا بيعمل ال bur؟ هذا ال bur راسه احمر وال shank اخضر. Okay؟ هلا ايش ميزته؟ انه انت هون بتتحقق لما تيجي تعمل ال finish line كمية ال cutting بتكون اقل. فانا كثير بحب هذا ال bur، هلا تقدر تحضر باي bur بس انا بحب هذا ال bur. كمية ال cutting بتكون اقل على الذهب. Okay؟ هلا ايش بنساوي؟ Define your finish line، كيف we define ال finish line؟ باجي انا بمسك ال bur، okay؟ فعليا what I do، ايش بعمل؟ بمسك ال bur وببدا ايش اساوي؟